هاد الفيديو نشوفو واحد كان راح يقاري ومن بعد تيك جاو ليه الجماعة تاع ال parking العرايا هادوك، حبو يعتديو عليه وما داروش في بالهم بلي راهم جايين la police. سبحان الله، ربي كيحب بنادم، في نفس اللحظة اللي جبدوا السيف la police جاو جايزين من تما صدفة. شوفوا كيفاش تخلص على العرايا هادوما. وهاد ال genre هادوما اللي خسرونا l'image تاع البلاد، نتمناو يترفدوا كل يوم وحبس ما فيهش خرجة يا خويا، parce que يستاهلوا. هادو هما اللي كرهونا، تخرج مع يماك مع اختك تلقاهم يطيحوا يسبوا يتبلاو. هاد ال genre شاف جبد السيف وزعما راح ضربو، ها شاف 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 زعما واعر، زعما مافيا، جبد السيف. شوف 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 الدولة يا وليدي، شوف ها ما شافهمش. وكاين واحد في الفيديو بالصوت قال له الدولة موراك، الدولة حرز، ها ما شافهم زعما انا حبس ما درت والو، ما كاين والو. يا روح ضرب السوبا شوية، روح دوك يزيد يهبط صاحبو الاخر يدو يضرب السوبا. خوتي اللي ما يعرفش شنو السوبا يقولوا له في les commentaires السوبا وشنو هي.